السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. كنتمنى هذا الفيديو الصغيور يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ديروا لايك وديروا اشتراك للقناة، ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم حسبيه. اليوم عرض علينا ولد اختي داير عيد الميلاد، وسجلت لكم هذا المقطع الصغيور وكنتمنى يعجبكم وخلوكم معنا حتى الاخر. مرحبا بكم عند عبد الصمد، وعيد ميلاد سعيد عبد الصمد، وكل عام وانت بالف خير والعقبال 100 سنة ان شاء الله يا ربي، بالصحة والسلامة وطولة العمر وباش ما تمنى. المهم هذا العشاء، ومن بعد ان شاء الله غندوزو باش ناكلوا الحلوى، نقطعوا الحلوى مع عبد الصمد. وخلوكم، واخا فيديو راه صغيور البنات، خفيف ظريف، كنتمنى يعجبكم.